قلت لك الدري ما غيمشيش للمخيم. وتا انا قلت لك الدري غيمشي. ما غيمشيش. غيمشي. وهو اصلا ما باغيش يمشي. ياك وليدي ما بغيتيش تمشي للمخيم؟ باغي نمشي للمخيم. اويلي متفقين عليا انت وامك؟ ياك داك النهار قلتي لي ما بغيتش تمشي. شكون قالها لك؟ فاش عيط لي السيد وقلتي لي لا لا بلاش. لا لا، انا باغي نمشي مخيم، مخيم زوين. المخيم فيه الدراري باسلين غيضربوك. خليهم يضربوني، اصلا واخا ما يضربونيش انا غنثبت الصعب العين باش يضربوني. تما في المخيم اللي كيحقروا عليه كيديروه في chambre بوحدو وكيديروا ليه بلاصة ملكيه. ويا خويا كتقتلني بالذكاء. واه بابا، من اين ذاك الذكي؟ من ذلك الذكي. والله الا الدري عمرتيه والله. ما عمراتني، مالي انا مخده؟ اسكت شوية بركة من الهضره. ما تمشيش للعروبيه عند بنت عمك حسن؟ لا، ما بغيتش نمشي للعروبيه عند بنت عمي، المخيم فيه بزاف ديال بنات عمي. سمعتي ولدك علاش باغي يمشي للمخيم؟ يلا سير سير تلعب، خليني نتفاهم مع ماما. لا ما بغيتش نمشي، خليني حداكم. ومن قبيلة وانتم كتفاهموا وانا حداكم، درت لكم شي حاجة؟ سير خليني ندوي مع ماماك. خليني خليني. راه الا ما مشيتيش دابا من حدايا ما غديكش المخيم. وبابا من الأحسن وقيلة كنفضل نبقى حداكم على نمشي المخيم. هنا على الأقل ضامن القوت المعيشي لا يقدني أنا بوحدي. كلام كبير هذا الشريف.